Donc on est sur le stand de Porsche. نطلعوا directement في la vedette تاع الصالون عند Porsche. هاي مرحبا بك سي سيف. فوالا. دونك احنا توا في السبور توريزمو. الباب اسيستي دونك جيفيد ان بو باش نالترو. دونك نشوفوا شعرنا احكي لنا. لا سونساسيون حلوه ياسر. دونك هذه سي سبور توربو سبور توريزمو سامحني. فوالا جديده. فوالا سي لا نوفيل فيرسيون اللي هي elle ressemble beaucoup plus à un بريك. break. ان بريك في الجام باناميرا. Un très gros break. C'est une version. Donc c'est un peu bon. Le volant, vous ne serez pas dépaysé pour le volant. C'est presque le même volant, donc avec le mode de conduite au col, le levier de vitesse au col. Ciel. Donc ciel de pavillon. Alcantara. Alcantara. Lono Mocha. Un peu assorti مع الكهرباء من برا. وحاجة أخرى مهمة كانت لا معاش نسمعوا. لا لبرا لا ليزولاسيون فونيك. هبش جوست باش نبدل لحظة. اسمعوا لحظة. هذا ايش فما لبرا. هب. والباب اسيستي كيما في الأمان قبيلة. دونك هنا جوست ثما خاطر سوندريي. ثما بورت كوبلي كبير باش تحط فيه قهوة الصباح. قهوة الصباح. كان ما خلطتش الصباح باش تشربها تحطها في الكلام. سينو شوف لي كومودو شوف لي كومودو كيفاش كاينهم اكران صغير من هون هاك. هما بيدو نظر ريغولاتور دو فيتيس كيف لاكي. اما اللي عجبتني الفازا شوف هنا اون فيت هذا لو سيليكتور هذايا تيشيرتي فوالا فهمت. هو الاكثر من تالي فهمت. دونك انت باش ترى ليتا من قدام وانت تكوموند من تالي. جوست ناحية دقيقة لازم معناها دونك اللي باش يعمل ينجم يكوموند سوا من هوني فات يكوموند من هوني مش لازم تدخل صبعك هوني. فوالا اكزاكتومون. وتراه وينو في البوزيسيون. افكتيفمون دونك تكوموند من تالي وتراه من قدام. فهمت. سي انجينيو سي بيان في. سي لي زيدي على الموند دونك هنا ماناش باش نحكيو لا كاليتي لا فينيسيون لا حتى شيء دونك سا سا ريان en fait mais c'est beaucoup plus pour découvrir la voiture en fait. C'est un nouveau modèle qui a été présenté في Genève donc توا qui vient d'être présenté فريشكا مازالت سخونه ملكوشه خارج. اسمع مو امبولسيون sur deux niveaux donc عندك هنا تبع الرادار toutes les fonctions possibles et imaginables qui الرادار كيما نعرفوا. هنا عندك الكومونتاتور اوفرون. هنا عندك لي ديفيرونت انديكاتور هاكم هنا. بيان سور هنا عندنا كومودو دو قال لك راه المفتاح مش موجود. عندك البوتون ستارت غادي. اوكي مانيش نشوف انا من هوني ما نشوف. اي مو على اليسار هنا. راسو المفتاح حسره كان المفتاح هنا. اوكي نعملوا دور عليها لبرا. هاي برا. هاي نمشي وين شفتوها شويه لا نزيدو شويه نكملوا. شوفوا البروفيل تاع الكهرباء. دونك هنا نشوفوا ان بو لو بافيون كيفاش ولا ماشي للتالي. بريك اكثر منه كوبي جي تي ولا اون برلين ولا اون ليموزين جي تي. لي زوبتيك جدد كل عاده فيهم لي كارت سبيسيفيك. فوالا لا سيناتور لومينوز تاع بورش. عندك حاجه باغ كونتر تشوفوا اللي داخل لي زوبتيك ولا كحل عاملينهم هنا كحل. هذا سي بروبابلمون خاطر فيرسيون توربو هذايا دونك لي زوبتيك هنا داخلين اكحله ماهوش لماع يعني با دو ريفليكتور. نشوفوا توا دو بروفيل فوالا نشوفوها كيفاش هاي ولا ديجاجي شويه افكتيفمون. وعندك لالغون التالي يطلع. وعندك لالغون هذا يطلع واقف هكايا دونك نشوفوه بتات ثما اون اوتر فيرسيون اللي هو واقف فيها خاطر هذا يظل اون بو با لاكسيوني. نوريو التالي شويه. دونك التالي دي تابليت سي دي بورش بون هذا سي ليكيبمون. اما هيك 4 بلاص. سي 4 بلاص بالطبيعه التونيل ما نحكيوش ما فيهش حتى نقاش وفيها ان بتيت اكرون هذاك دو كوموند تاع كليماتيزاسيون سي كليماتيزاسيون 4 زون
دونك نشوفوا هكا ليكرون هونية ليكرون هونية فوالا وعندك ان بتي فيت بوش هذيك ولا الكودوار نعمل طلع صغيرة من الانتريير جوست هنا خاطر ما تخاباسكي فوالا Avec le skis. Ouais, pour le ski, هذيك تخاباسكي دونك هنا نعمل طلع صغيرة على الكفر نجمو نخلوه بالطبيعة لا أما حبيتكم تشوفوا من فوق من الانتريير أنا مش مشكل تو هنا بون الكفر إلي نورم افيك لي راي وكل دونك افرام دو تور اسيستي نعمل طلب من الانتريير خاطر سي اسي جولي انا عجبتني كثرة من الانتريير كثرة من الانتريير سي تري بو تحس qu'il y a beaucoup plus de volume et c'est beaucoup plus et c'est beaucoup plus معناها c'est beaucoup plus agréable تحس plus éclairé الكهرباء ما نعرفش شنو نحس غالبا معناها بريك تحس على فوا اللي هي قوية في نفس الوقت بريك فامي وتحس فامي جوستومون ولات كأني معناها ما سي ان ميسيل فاميليال سي سا اي فوالا سي ان بو سا نعملوا طلب في سيرفيسها في باقي ستوند هي تو قبل كانوا يقولوا على لودي اوي اللي هي كانت لا بورش 5 بلاس ليموزين اي لا بورش 5 بلاس يا بورش يا بورش عملت وحدها حلت وحدها باتين عملت باتين اسمها باناميرا وتوا كملت في وسط الشركه هي بيدها باناميرا سبورت توريزم باناميرا توربو مكتوب الكل مع بعضهم بورش باناميرا توربو سبورت توريزم فوالا ولي 4 سورتي دي جابون كل مع بعضهم فوالا اوكي نعملوا دوره صغيره كمل ستوند دونك هذيك سيتي فريمون ليفينمون فار نتاع بورش اليوم هذه 911 جي تي 3 dans sa dernière version donc نشوفوا لونغومون تاع البوبليك على ستاند بورش برمي جوست حبيت نعملوا ان بتي زوم خاطر احنا ثم اون بارونتيز تري تري امبورتونت عن بورش بورش سي لو بلو غرو سبيسياليست دو فريناج في الاندستري اوتوموبيل ودايور بورش الوحيد اللي هو il n'utilise jamais d'équipementier en freinage pour équiper ses voitures en freinage. هنا نراو تحس سي الكونسيبسيون نتاعهم دونك الديسك الكل تحسوا نتاعهم ميم لابارونس هنا سي ان بيرو سي كيما في الفورمولا هو راهو باش جوست نذكر حاجه مره قرينا ان ارتيكل عليهم كيفاش هما على كاليتي الفريناج هما في الاصل الكراب الكل وقت اللي يسخن الفريناج يولي ما عادش يشد مليح عندهم هما تنقص فوالا معناها الكاباسيتي نتاعو في الفريناج مع بورش اون فيت في الحقيقه مع اودي وقتها ديجا كانت عندهم معناها بداو يعملوا في لي موديل اس و ريست ار اس بداو وقتها يعملوا مع بعضهم كولابوراسيون من موديل اس الاولاني بالكل اللي في الاودي 80 اس 2 الاس 1 الاس 1 اس 2 اس 2 دونك وقتها جربوا الفريناج كيفاش يولي الخير وقت اللي يسخن فوالا دونك سي دي زيتري بورش انا وريتكم هنا في الاكسبري في العلبه الثانيه خاطر هنا يا بلوس داسباس باش نقراو اكثر لي ديسك ونراو بالطبيعه لو ديامتر دي ديسك في العجله الثانيين هنا سي فيرسون جي تي 3 دونك il faut s'imaginer que vraiment au niveau freinage 4 litres donc le flat 6 4 litres دونك وهم الانسان عم يوصل ل 100 كم بالساعه 3 ثواني فاصلة 4 ممكن قادر على المكسر الاسرع Voilà. Ok, madame. À plus. Ouais, à plus.